So good in that picture. What? God, it looked I saw my mom adding water to the milk, put it in the microwave, and telling me to come eat. I didn't say anything. I just ate. But I understood that we were broke. I understood really quickly. And then Okay، دا الفلف بانستغرام وشفت هذا الفيديو، حبيت اشاركه وياكم لانه اني اشوفه دمعت عيوني، حسيت ذكرت قصة صارت ويانا اني واهلي، like مرينا بظرف هيك او اصعب من هيك. في اليوم اني موجودة بكان، كان Film Festival. هاي اللحظة مستحيل اخذها واشوفها لحظة صغيرة. طبعا نور، ليش تسوين هذا الفيديو؟ عشان تقولينا انت بكان وعشان تقولينا انه انت مريتي بهذا الشيء من قبل؟ لا، بس عشان اقول لكل شخص دا يشوفني هسه، ماكو شيء مستحيل بالدنيا. رب العالمين قادر على كل شيء وقادر انه يغير حياتك بلمح البصر، ولكن اهم شيء بالحياة هو السعي. لازم تسعون دائما، حتى الاخواني اقول، بنين، وليد، اقول لهم لازم تسعون. اذا ما تسعون ما تقدرون، يعني بس وحبيت اقول الحمد لله، دائما اقول الحمد لله. ما حبيت اقول لكم شيء، بهاي الحياة راح تلاقون هواي ناس يقولوا لكم مستحيل وما راح توصلون وما راح تقدرون، بس لا تسمعون لهذول الناس ولا تقولون أحلامكم لهذول الناس. وبنفس الوقت أكو هواي حاقدين وهواي كارهين وهواي أعداء نجاح. هذول الناس أنتم ما تردون عليهم أبدا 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 أبدا. الرد راح يكون هو النجاح، النجاح، النجاح. تسكتون أكبر واحد وأصغر واحد بنجاحكم. أحبكم. أبدا أبدا أبدا. الرد راح Take me home forever and ever. You're my lover. بص الحركة دي. بص الحركة دي.